السلام عليكم احبابي، ان شاء الله راكم كامل بخير وعلى خير. اليوم جيتكم جولة خفيفة من يومي، خلونا نبدو. يعني البداية كانت من الجامعة، كان عندي شغل صغير وكملته بسرعة، يعني قرينا غير شوية ومن بعد خرجت. وانا خارجة من بعد قلت خليني ندير دورة في البلاد، يعني لقيت الناس يبيعوا القش والاواني، وهاد الحاجة يعني نحبها بزاف، وهاد البلاصة يعني من بكري معروفة تماك يبيعوا فيها الصوالح وكاع. روحت للمكتبة وروحت تاني شفت القش وكاع، وتعرفوا الانسان يبغي يشوف الحركة، يبغي يتفرج، يبغي يبدلو بلاصة. وصراحة انا نبغي هاد الاجواء، تاع تحس روحك قريبة من الناس، حركة وتشوفي الناس يضحكوا ويشروا، كاين موفمون، تحس روحك بلي راكي ناشطة. هي صراحة مازال راه الحمان، لكن كي روحت نشوف لقيت القش تاع المشتى كاين متواجد. وهنايا بعد ما شفت هادو لي زيكسيسوار، شوفوا شحال السوايع راهم يجو شابين، ماشي يجو كيما بكري هادوك جين كبار بزاف، درك هم يجو غير خفاف. وهنايا الخواتم تاني كانوا شابين عجبوني، هذا في البلاد في لاكوبول تماك، غير تماك. وبعد ما خرجنا لقيناها فاتت 12، فقلنا علاش ما نمشيوش نفطروا. روحنا عند الصونفاندو، الصراحة بلاصة شابة بزاف وكانت هادئة والخدمة مليحة والمعاملة محترمة، حتى الماكلة كانت بنينة وخرجنا فرحانين. الحاجة اللي عجبتني أكثر هي القعدة والديكور، فيها أجواء عائلية، وكذلك أكثر حاجة عجبتني هي الشاورما تاعهم. من بعد شوية عيطت لي ماما قالت لي لاق نروحو لبن حمودة، قلت لها صحة، ومشيت أنا وياها وبدينا ندورو ونشوفو كيما العادة، البلايص اللي نروحو لهم، الحوانيت اللي متواجدين معروفين تما في بن حمودة، وكذلك في جوهرة، بازار عصمة، بازار قلعة، هادو البازارات اللي معروفين وكاع. وحنا أنا وياها قعدنا نتفرجوها وبدلنا جو شوية، وشفنا عند بازار قلعة كما قلت لكم، كانوا الألبسة الشتوية دخلت بقوة، كانوا كاينين ملابس تاع الأطفال كما تشوفوا هنا، هادو تريكويات تاع الحريرة، شابين، وكانوا قش المشتى راه متواجد، ولكن مازالت تبان لي الحمان، مازالت أجواء صيفية. في جوهرة في الوئام دائما في المساء كاين حركة بزاف، كاين محلات تكون مفتوحة، الأضواء، روحنا شفنا محلات في الكوسميتيك، كانوا كاين ماسكات، العطور، كريمات جديدة، وحتى الماركات اللي ما كنتش نعرفها لقيتها تماك لي مارك، كنت تشوفوها في التليفون، وكاين تاني عطور شابين بزاف. ومن بعد كملنا قعدنا نتمشاو، لقينا بلاصة فيها القش تاع العرايس، يكرو فيها ملابس شابة. بعد ما كنا نتمشى شفنا هذا المحل، خطف الأنظار لينا، فروحنا نشوفو نتفرجو. كانت كاينة أحذية شابين بزاف، ألوان راقية، موديل جدد، فيها صوالح بزاف شابين. وكانوا كاينين تاني لي ساك، اللي معروفين تاع لوي فيتون، إرميس. بعد ما رجعنا للدار كنا عيانين بزاف، لكن كنا فرحانين، الجولة بدلنا جو. ومن بعدها كي كملت ختمت نهاري بحلقة من مسلسل، من موراها رقدت ديريكت، وهكذا كان نهاري. إذا عجبكم الفيديو ما تنساوش تخلوا لي لايك وتعليق صغير. وهنايا كانت كملت لا فيديو تاعنا، ما عليه غير نقول لكم السلام.